السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حذيفة محمد من قناة قصص حذيفة، ورجعت لكم اليوم بقصة جديدة. قبل لا نبدأ بقصتنا اليوم خليني أقول لكم شيء جميعنا نتشارك فيه. كلنا نظن في الغالب أن المال حل لمعظم أو أغلب مشكلاتنا وسبب من أسباب السعادة، وصدقوني أنا أول من يتفق معاكم. عشان كذا اشترك في القناة، فعل زر التنبيهات ولايك وشير لهذا الفيديو. خلينا نرجع لقصتنا. لكن صدقني ما أقول لك إنك بعد ما تتفرج هذا الفيديو راح تغير نظرتك عن إن المال مصدر للسعادة. وصدقني في مرات كثيرة ما نظنه كنعمة على صاحبه راح يتحول لنقمة، ومثل ما صار مع صاحب قصتنا لهذا اليوم، إن أسوأ شيء ممكن يحصل لك في حياتك هو حصولك على مبلغ مالي كبير كنت تحلم بطوال عمرك لتحقيق أحلامك. تحمس عشان تسمع القصة؟ خلينا نبدأ في القصة. قصتنا اليوم راح تتكلم عن رجل يدعى إبراهام شكسبير، البالغ من العمر 47 سنة. إبراهام شكسبير رجل عائلة طبيعي متواضع، مر بالطلاق مؤخرا ويملك ابن وحيد فقط. لكن الذي لم يكن في الحسبان أن إبراهام شكسبير كان على وشك أن يشهد حدث سيغير حياته للأبد. في إحدى ليالي عام 2006، وعند عودة إبراهام شكسبير مع إحدى أصدقائه للمنزل، قرر إبراهام شكسبير أن يشتري إحدى تذاكر اليانصيب. لكن الذي لم يفكر فيه إبراهام شكسبير أنه كان على وشك أن يصبح مليونير. استيقظ إبراهام شكسبير في الصباح التالي ليتفاجأ بأنه يملك أكثر من 30 مليون دولار، مبلغ مهول وطائل أي أحد يتمنى الحصول عليه. مشاكله وهمومه، أحلامه وطموحاته كانت قابلة للتحقيق بعد حصوله على هذا المبلغ. إبراهام شكسبير في يوم وليلة تحول من شخص عادي إلى مليونير، وكان السؤال الوحيد المتبقي في ذهن إبراهام شكسبير كيف سينفق هذا المبلغ؟ مثل أي شخص طبيعي إبراهام شكسبير بدأ بصرف أمواله وإنفاقها على كل ما أحب: سيارات الفارهة، بيت أحلامه، والإجازات المكلفة. السعادة كانت تغمر إبراهام، وإبراهام لم يتوقف هذه الأموال لنفسه فقط. إبراهام كان إنسان كريم جدا، فقرر أنه يشارك سعادته وأمواله الطائلة مع من حوله، أقاربه، أصحابه، حتى الغرباء. كان الشيء الوحيد المطلوب منهم للحصول على أموال إبراهام شكسبير هو الطلب فقط. إبراهام كان يعيش الحياة اللي كلنا نتمناها، إنسان محبوب وثري ويملك جميع ما يتمنى. لكن هذه السعادة لم تدم طويلا، سرعان ما ظهرت المشاكل. اكتشف إبراهام شكسبير بأن جميع أقاربه وأصدقائه كانوا يستغلونه طمعا في أمواله، لكن إبراهام اكتشف ذلك متأخرا جدا. من عام 2006 إلى عام 2009 إبراهام شكسبير أنفق معظم ثروته ولم يتبقى معه إلا القليل. إبراهام أحس بالندم وكرهه لجميع ممن حوله، فقرر أن يضع حد لهذا الشيء. مع ما تبقى من أمواله ومحملا بالندم، إبراهام شكسبير قرر أخيرا أنه يهجر جميع ممن حوله وينتقل إلى مكان جديد ويبدأ حياة جديدة. امرأة تدعى ديدي مور بعد مراقبتها للوضع عن كثب وجدت فرصة في إبراهام شكسبير، وتواصلت معه لإقناعه بأن هي المرأة المنشودة. ديدي مور عرضت نفسها على إبراهام شكسبير كمديرة لأعماله، بأنها تقوم باستثمار وإدارة أعماله لضمان مستقبل زاهر لإبراهام شكسبير. إبراهام لم يجد أي أحد حوله. مور كانت المرأة الأولى التي تتواصل مع إبراهام شكسبير وتوهم إبراهام بأنها كانت حقا تهتم بأمره. إبراهام سلم نفسه طواعية مع جميع أموره المالية لديدي مور، لكن كل هذا كان مجرد كذبة كبيرة لكسب ثقة إبراهام. بعد ما استولت ديدي مور على جميع أملاك إبراهام، كل هذا لم يكن كافيا لديدي مور. بريل عام 2009 ديدي مور قتلت إبراهام شكسبير وأخفت جثته تحت طبقة إسمنتية في مكان مهجور، وأخفت الموضوع تماما. أوهمت ديدي مور الجميع بأن إبراهام اختفى بدون أي أثر، والجميع صدقوا هذه المقولة. لم يشك أي أحد في الموضوع حتى نوفمبر 2009 عندما بلغت عائلته بفقدان إبراهام. لكن دليلهم لاختفاء إبراهام كانت رسالة تهنئة وصلت لابن إبراهام بعيد ميلاده.
مرفوقة بمبلغ 5000 دولار كانت مرسلة من ديدي مور. الشيء الوحيد الذي لم تكن تعرفه ديدي مور عن إبراهام أنه كان أمي لا يستطيع القراءة ولا الكتابة. كان الدليل قاطع على وجود شيء مريب، على أن الشخص الذي أرسل هذه الرسالة لا يعرف إبراهام شكسبير. بدأت تحقيقات الشرطة وسرعان ما وجدت جثة إبراهام شكسبير ملقاة في مكان مهجور تحت طبقة إسمنتية. تم مصادرة بعض الأدوات المتواجدة في مسرح الجريمة وتم ربطها بالمدعوة بديدي مور. كان الدليل كافي لربط الجريمة بديدي مور. تم اتهام ديدي مور بجريمة قتل من الدرجة الأولى. وبكذا تكون نهاية قصتنا لليوم. إبراهام شكسبير فاز ب30 مليون دولار، وبعدها بأقل من 3 سنوات مات إبراهام شكسبير مقتولا وحيدا وعلى وشك الإفلاس. خليني أسألكم سؤال، أول شيء راح تسويه إذا حصلت على 30 مليون دولار؟ أعطوني أراكم تحت في الكومنتات عن القصة. لا تنسون اللايك والسبسكرايب والشير إذا عجبتكم القصة. بيتم تدعموني. أتمنى أنكم تشاركون هذا المقطع مع من حولكم وكل المقاطع الثانية. لا تنسون تتفرجون على المقاطع الباقية. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. انتظرون الأسبوع الجاي أو الأسبوع اللي بعده بقصة جديدة. سلام.